حاجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. ما قلت لكم أنا ذاتي يعني فضيلة. فضيلة جات بالمشكلات والعرابات، والحل لها ببسمة وضحكة ومشوار نكتة، هي لآخر السكة. ضحكة بسمة بهجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. أقوم من مشكلة وقع في مشكلة، لكن بس الحل عندي أنا فضيلة براي. قلت شنو؟ ما قلت لك فضيلة. أيوه. فضيلة. جدو الكلس، جدو الفارس، اخوي جدو الارباب، الله يسلمك، جدو المكطاب. من يوم موضوعك شنو؟ ها؟ موضوعك شنو؟ جدو الفي جيبه حباب. زول جدو مليوه. الله يقول لك كلام، انا والله بدور لي يا اخي داير لي قريشات كده مغروض فين، وبدور لي طوريه وكوريه وعزمه. عندنا شغله اللي اتعرش فوق في البيت، وكان لقيت لي عندك مرق اللي البيت، ولقيت لي يمينه، وكان لقيت لي شفتها اقول لك كلام السوري اللي بيعرفوه فوق البيت ده والقش اللي للنار، بس كان لقيت دين اقول لك كلام وجيب لي البنا، ثاني ما داير منك ولا حبه. لا انا جدو ولا مغلق؟ انا منو؟ انا جدو ولا مغلق؟ انا شنو يا عمي؟ معقول يا مليوه الحاجات دي كلها تكون عندي انا؟ اطلب لك حاجة واحدة انا اديك لها مليوه، لكن ما ممكن تطلب لي الحاجات دي كلها يا مليوه، اديك لها من وين انا؟ انت جدو مالك ما عندك؟ انا جيت طلبت منك حاجة ما عندك؟ يا مليوه ده اقول لك كلام؟ هاي ولا بعرفك ولا اديها لك، كرهتني البيت ده يعني من معرفتك يا مليوه 10 سنين. جيب جيب توي عليك توي عليك، جدو الكذاب، جدو البرباب، جدو توب عليك يا جدو، توب عليك. الله يتوب عليك انت ده. فضيلة. فضيلة المرة الرزينة، فضيلة المرة الرزينة، فضيلة حباب. ليه ما لك؟ انا عندي رموج بلصق فيه. رموج بلصق فيه، شايفين؟ لكن لصاقة. هاي ما عندك لك لصاق؟ لصاق ما عندك؟ الله يا فضيلة. يا اخي مشكرة، ويا اخي محكرة، ويا اخي الرزينة. اقول لك كلام يا فضيلة. بدور اخترب بيع لي ذهبات. شنو؟ ذهبات. انا ابيع لك ذهبات؟ خلاص الغنيميات. غير كمان؟ البقيرات. اقول لك كلام؟ كان ده كله ما داير تبيعي لي، شيل القروش الخاتان عند حسب الله دايرين لين بمشي وبجي بجيب لك ثلاجه، بجيب لك بيتوجاز، بجيب لك اي حاجة دايرها. عليك النبي يا مليوه. انت عارف يا مليوه؟ انا اصلا جيت هنا عشان ضريل الصاق رموش، والرموش ديل انا خليتن. يا اخي جنك طلبات، يا اخي جنك طلبات، كرهت انا العيشة ذاته. ده شنو ده؟ فضيلة شو؟ فضيلة الروم، فضيلة ما بتدي حاجة، فضيلة توب عليك توب عليك يا مليوه. اوه سراج مالك بتكورك كده، انت جنيت ولا شنو؟ لا بس كنت بجاي بس مع حاجة كده. زين الغنم خش البجاي ما راح. ايوه مالك انت الليلة مالك؟ السراج الاربعة، السراج الما خطاب، السراج ابوه، السراج صاحب القراش، يا سلام، السراج المنبراش. عفيت منك. ايوه السراج ما داير لي منك دين قريشات اخوي. داير لي دين قريشات. اقول لك حاجة، يعني كان ما لقيت القريشات بدور لك كراسات وقلام وليل شوف اللي نروض وداير لي لبس ودايرك تدفع لي الرسوم، بس ما داير منك ولا حبه ثاني. والله ما داير مني ولا اي حاجة، ولا اي شيء غير بس الحاجات دي. اقسم بالله اقول لك كلام، انا ذاتي ماشي اتدين لي من بتاع الدكان ده صلصه بالظرف بس، والله مليانة ما عندي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشا شو المخولق المخوزق، انا شكري فيك ذاته كعب كعب وشك كعب وشك كعب وشك. انت بتجنيت؟ لا كان جنيت كلمنا خلينا نوديك تجي الماحي، ولا نربطك لك تحت الشجرة، ولا يوديك لشيخ يمسكك يدقك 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 تفشل لنا حقنا ده. يدقني انا ما بقيت يا مليوه يا اخي، بقيت منك طلبات يا اخي، نحن نجيب لك من وين انت؟ الطلبات خليهم يا اخي، انا الحلة كلها جروبات مليوه الشحات، مليوه الشحات، يا اخي انت مليوه يا اخي، اسمك ده ذاته ارتبط مع اسمنا كيف يا اخي؟ حرام عليك يا اخي، انا عذبتنا، عارف يعني شنو عذبتنا وعذبت الحلة دي كلها؟ انا مش حتى زول غريب، انا مش حتى انا قلت ادوني طلبت دين، طلبت دين. انا قلت حاجة غير؟ يا اخي دين عمرك كله دين، عمرك كله دين انت مليوه. هو يا مليوة. مرة مرتين. بنت خالتي اللي بتستر حالتي، وبنت خالتي اللي بتستر حالتي، وبنت خالتي احزن دي بنت خالتي. انا اقول لكم كلام، انا ذاتي غلطان. جدو دايرة ودخلتنا في كلام. ها؟ انا اقول لك كلام، انا من الصباح انا جاي غلط، انا يا دام لقيت بنت خالتي اللي بتستر حالتي. ها؟ بس عشان كلامك السمح اللي قلته فيني ده، انا اصلا كنت متعقده ولا كنت متحسسه ان انا افتح لك الموضوع، لكن والله وحات الناس دول كلهم ما دام شكرتني كده، انا سمعت تحت تحت كده قالوا عندك قروش بتحت الحواشه بتحت الارض البحته اديكا، وانا صراحة كده عايزه اعمل لي مشروع في الحلة، فقلت اجي اشيلها منك انت وعارفاك ما بتحرجني. بنت خالتي ولا بعرفك، لا ما ولا ما بعرفك ذات. نكره. ضحكة بسمة بعدة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. ما قلت لكم أنا ذاتي يعني فضيلة. فضيلة جات بالمشكلات والعرابات والحلها ببسمة وضحكة ومشوار نكتة هي لآخر السكة. ضحكة بسمة بعدة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. أقوم من مشكلة وقع في مشكلة، لكن بس الحل عندي أنا فضيلة براي. قلت شنو؟ ما قلت لك فضيلة. أيوه.